حل. يعني أهم شيء. ونعمل ايه وانا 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 مش ويني يا عظيم يا كريم يا رزاق. بسم الله نبدأ، نقول اللهم صل على سيدنا محمد وآل محمد. بسم الله، اللهم بعدنا عن البعرات، اللهم بداية طيب مبارك، بعد عنا أولاد الجوادات وجعله season مليح، يعني مش كويس، منيح منيح. بينكم اغتصب شهر بعوضة، خلص قربت يعني، عشان اخرفت يعني جد يعني. ستيكر في جري نعم. بس مش هقدر دواء بخليك تصمت وتقعد على الأرض. عامل حالك قوية. آخ آخ. القهوة القهوة. وصية لك إن كنت لنا. يا بسم الله يا الله. جاهزين على الزيرو. ادهنوا لي فازلين. بسم الله. الله الله مشتاق لك يا أخي. هم طيبين. بسم الله. بلشنا بلشنا. يا ويلكم. الله يبعدنا عن شر البعوض الكواتي. بسم الله. فين اللي من بدري يحبه أنا؟ يا ساتر. خلص. طيب طيب. شوف شو ها. طيب طيب طيب. يسعد ربك يا حميدي، يسعد دين. خلص خلصتوا. شو طب وين نسيتوها؟ هيك. معناه إيه؟ طب هذا وين بفتح الصندوق؟ أحسن صندوق مجاني. بسم الله إن شاء الله يطلع لي إشي. يعني ال AKM، والله ال AKM يطلع حلو. يا رب ال AKM، يا رب يا رب يا رب. ولو ولو خرب شرف خواتكم يا ولاد المنيوجات. أنا أقول والله أخرم هيك شركة ما في. إيه؟ هذا شو استخدم؟ ياي على ال RB 2. القوة القوة. يو boy RB 100 power. طب وايش هذا؟ ماني كرفي الطيز اخت. طيب بنفس الدوكات شفت يفتح ما بدري، اقسم بالله ما بدري. يابا شوف في عندي شغلات. انجاز، يعني انتم معطيني اشي والله العظيم بشخخ النملة. اتصلت شوي. والله حلوة. جوز الوضع يا بوي. هدو كيف نحدث؟ كل واحد بده حدث. طب ايش في جديد؟ اوه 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 طيب شوف. بس أسلحة خط. طب ما هذا خطوطي حلوة عشان تطلت. شلون هيك؟ شو هو؟ شو ماشي؟ عشان تشوف هيك. طيب هذا نشوف المي. طلعت بتدفع أودي هذا. لا مش أودي، شو اسمه؟ إيفانتا ولبسي. بسم الله. Watch out! The blue team is unstoppable! لعيب الشباب شكو، مش شايف حدا لحد الآن. Killing spree for the blue team! The blue team is in the lead. Killing spree for the blue team! Watch out! Expired! يا I got supplies. تحسبونيش دايما، ما تحسبونيش. انا ابو زبان، انت حاجتك المكمل. Target down! لا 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 لا. ابن المرضعة يعني ضعي الطلاق. Great! You're about to win! The blue team is about to win! ترى بعرف انك مكمبر انت وياه. شالني والله لا يشيلني. Dead! Enemy down! علي Cover طلعت me! انه اسطورة بدون بندورة ودون كرفوة. Blue team victory! مربح كله. لا خلاص يا جماعة التقييم بلشي ناحية كمبرة. شفت صورة أنجلينا جولي بعثت لي طلب صداقة يا أما. انضم انضم يا RP تبعكم. يلا طلع قال لك صوت واحد يا حاطين علي. يا الله. It is showtime. Good luck, mates. I need a weapon. السلام عليكم يا شباب. هذا هو ال game في ال season الجديد، فلطفا الله يرضى عليكم نساعد بعض نشوف كيف الوضع. يا الله. I got supplies. اطلع جاي رقم 4، تعال اطلع جاي. Watch out. Thank you. لم نزل لي حضنهم. Awesome. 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 قالوا بطخوا عليك. قدامي ها؟ عندي. ليش رقم 4 يعني مرتين مشيت؟ شلنا قرا شلتم الثلاثة أول هواي. ايش هو ظنام اوبن؟ شلون هيك؟ شلون هيك؟ شو تجيبني هيك؟ شفت؟ اعتقد في حدا قتلني معه يعني. والله في شي غلط. يعني انا اقسم بالله اخذت cover وتشوف شاني ما بقى. حلو انا بطاري ساعدكم، روحوا افصلوا عن طيزي. انا كنت اقسم بالله شايله وين انبطح ما بدري، اما انبطح يعني. انا فجرتهم ال squad الاول الرجال، لا مش ال squad الاول. خلاص دور اي شيء. يا اخي بالبكسي فصل رقم 1 عشان ما حظك يمكن عشان اموت. رقم 1. يا ابني المحترمين، يلا يا اخوي، يلا يا حبيبي. Fall back to safe zone. Fall back to safe zone. Help! يا اخي اقسم بالله مسخرة. فنشنا. يا كواد هذا اللي فاصل يا الله. سمك جرس طيزي. I got supplies. ال bot headshot اخذ ما مات، انا ضربت واخذ بتنور. يا شاكين خواته للمحل، مش ملوتين. لا في فرق بين ما تبقى تلوت، وفي فرق بين ما تشك وانت تلوت. Watch out! صرنا خرا. اثنين فوقنا. هذا ال game راح يطلع 0 kill. في واحد فوق المشكلة، إذا بشيته وجه الخرا. طب هذا وين راح؟ نام هذا. انا لاقي حل اصير امشي زي الناس، بس هذا شفت نوك شو طارد open. يا الله. اقسم بالله هذا محظوظ. ما تحسبونيش. لك ساعة زي الباقي، شو بتساوي فوق؟ أنا أبو شرفك شو إنك حمار. Help! Watch out! Watch out! Watch out! Thank you. هذا مدير في الكاميرا ابن المنيوتي. Help! Thank you. Watch out! Watch out! We are number one. من هيك ايباد. يا اخي هذا الكواد قتلني مرتين عشان جبت كلات تشبيت والله. كذا كذي 3 ونص. يلا فزنا في واحد يقرأ. يلا يا رب، بسم الله. بجمع اسناننا جيمين ثلاث فيهن كلات الله. جال الهوى. عصام راح يدبر لك شغل هناك يعني؟ انا لين انت شباب. شو الخرا الصوت؟ حيلي واقف على حيلي عم برقص بجسليلي. أوب. يا ورا. وسط دبي بقول لك. ماخذ اللقب على وسط دبي، على راس الخيمة يا. بجيب ترسي كيف؟ هذه الترسي هلكتني والله. يا الله يا معين. وين راجع معلم؟ هي الدار هيها، بس صش الدار في فطيزي. يلعن. والله ماني عارف العب. دول سطرانيين معلم، بس انا قعدت نايم. اها بدنا كلات المشي. يوي يوي، هذا لبسي، عنده لبسي. اي ابن المنيوش عض معه حبيبي، ولا اموت عليك يا ابو الطيب حبيبي. بس المشي منيوتي. طلع المشي مش ضابطة. واحد فوق السطح. ها في رصاص UMP. لا اله الا الله. فوق راسي انتو اهل سوريا، بنرحب فيكم وبنقلكم يا هلا ضلوعي. يا اخي ولاد المنيوتشات هذول ما راح يخلوا لنا كل اليوم. بظبط في الكهف. نايم نايم على الجبل المولع. تعال يا رقم 3، تعال يا عمري. نوقوه نوقوه، تعال بطحوه. تروح تروح يا معلم. رقم 2 قدامك، رقم 2 عند الشجرة 300. يا ابويا الجزائر. هين هين هين. بالع ها؟ kill ولا knock؟ حبيبي يا طيب يا حبايب. يا اخوان لو انكم واحد نص واحد على راسي شيل. اقسم بالله في مشكلة. ماشي مشيتي سيئة يا شباب، اقسم بالله المشي خرب. الو رقم 4 سنة يا رقم 2 راح احاول، بس هذا ماسكني اذا اطلع اموت. راح احاول راح احاول keep move قول يا رب. قول يا رب انت بس لا تقلق، انت قول يا رب وما عليك، قول يا رب. لا حول ولا بس يلا تساوي كيف والله علي. حرام بعد الأداء صهيب هيك يصير فيه والله حرام، بيحمي بنية باكي والله حرام. مع العلم اني بعدت انا. والله بعدت والله مشيت منيحة ضروري يخوفوني. طيب. إن شاء الله ذكر ابن إدلب. شنو هذا؟ هاي ناي. فيش درع والله. يلا قص امك. شو مشكلة؟ ابن الشرموطة ليش مكمبر؟ Fuck you mother, fuck you sister. ابن الشرموطة نايت حد اختك ورا الحجر. ابن المنيوج المصري فراي عليك ابن الكحب كمبور. ان شاء الله امسك امك هناك ابن الكحب ابلع. قص امك وين ما دارت وجهها، قص امك ابن منيوتي كمبور. يا اسطى. يا اسطى مش هقول لك تاني ما تشتمش تاني يا اسطى. تبقى امه تنتاج على الكامبرة. قاعد في UMP. امه بترضع ونظر ونرضع له فيها قاعد. ال game اخر game. خايف انزل لك قاعد لهين هون. هذا لاعب. ايش بتاخذوا تعميل شرمطة ما تموتوش؟ والله العظيم ما اسمها بوبجي المنياتي. طب عندي ايش المانع يعني؟ عليك يا ناس عجرم، بس شو اللي بصير منك بس. اشرب يا اخوي اشرب، ما انت محرر مصر 6 مرات. تعال تعال. والله القعدة لحالها منياتشي هذا، وش مخلي واحد يعرف يقعد زي البشر. قدامنا أسطورة بالنطنطة وأنا عاش شايفه. اعمل نفسك bot خليه يطل. هكا. كيف عليك؟ هذا زلمة. تعال تعال خلينا نريفك، تعال تكلكش. تعال تعال يلا يا اسطى، ما تشد رجلك يا ابني، راح يمصصنا هسه يا اسطى. راح يعمل flank، عمل flank، مش راح، عمل هسه، هو بمرحلة ما بعد ال flank هسه. بعدك بني، ابن المنيوشي، شو بتساوي عندك؟ واحد يلاقي لي حل. تحية لك من جان سان فرانسيسكو. واحد يدبر لي كيف اقعد على الكرسي، مش عارف تقعد. العصعص عندي زي التواء في اخره، وبقعد هيك تبصع هيك. طب شلون؟ تعملش حالك اخرى bot، لانك فضحت طلعت bot حقيقي. هذا ال game kill والله، وعرض ما يجي غير kill، واذا جا غير kill. هذا العراقي خبيث ترى، يلعب بعدين خبيث ويلعب. كمان تتهورش يا عمري، انت مش قده هذا. هذا من الاوائل على الصف البوجي، بحبسك يا سكتل. لا اله. تحية. قاعد ولا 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 بعدك عايش، تعال. ناشون ابن المنيوتي، ايش بتساوي عندك لابس كابن هذول لازم يعملوا mode ايش؟ mode الاغتصاب، تفوت عند دمه مباشرة، لا سلكي تفوت لها. قاعد ببعبص في حاجته، قاعد غاد. ايش بتساوي غاد؟ قاعد نايم على راس الجبل. تك تك تك، له ساعة بستنى فيه. حل عن طيزي انت والبلد اللي انت منها. ضياء تعال حاطط لي صورته عادي. تعال يا شيخ تعال، هذول المنايج اللي بيجوا معنا، هذول اولاد المنيوجات. طلع KD واحد، نزل ال KD والله انت KD عملناه 5 صار 3. يعني الا تريف المصري هيك. ما هو انا بشبعش، شفت ما هي خليفي، انا زيها بشبعش من الكيتين. شفتها؟ حمار حمار متعلمش. مستحيل يعني. شلت اقوى واحد في السيرفر، شكه بشك هذا القصاب العراقي، شفتوه؟ بس على الفاضي على الفاضي. معك مصر ابتسم لان حياتك خرب. هاي اول game. انا season تظبط. شو بدك تظبط؟ بدك تجيب الاولى؟ في شيء مش مظبوط. قاعد. كانوا منزلين معاكم انا مش داري. Help! هسه جيت انا. الواقع هذا البيت بينزلوا علي كثير. كانوا لما تبعد. خليني افهم يا شيخ. يا زلمة مش عارف امشي مشي الكعدي مش على الفاضي. يوم نكلت محل عبادة بظل يعوج قاعد يا شيخ. يعني مش قاعد، مش يعني قاعد على الكرسي، بس مش لازم قاعد قدام الايباد. صحيح انا حاطه على stand صح؟ صحيح. انا نصي رايح شمال كثير يعني. ايه مش عارف اقعد اقبل الايباد يا زلمة، شو المشكلة ما بدري والله. شيخ لعبت 3 جيمات. بلعب فيهم بلعب. لا ظبطت شو اسمه؟ KD يعني عملت 4.5 5. طيب انا بدي اعمله، يلا ظبطني انا يلا. وبعد بدي حالي انا عشوائي. لازم اجيب اول واحد 10. لازم اجيب. ليه؟ جد بتقدر تجيبه اول جيمين 3 تقدر تجيب ال KD تبعك 10. يا اخوي بواجه ناس معركين يا حبيبي. في 2 M4 هنا. 2 M4، هات لك واحدة. طيب عندك شيء؟ نكون من أرضية، مش من أرضية. يعني الأرضية عوجة هيك عشان هيك. ولك رقم 4 بركض حافي. بجوز بيلعب على لقب مسالم. شو حافي قصدك يعني؟ ولا اشي. لا بيلعب علاقة بالمسالم، ما هو جزء ممنوع يشيل اشي لقب المسالم. فشلت لهم انا. انت بدك كلات ولا اول game يعني؟ I need attachments. اول ال season انا بدي كلات. ورا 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 ورا. طب تعال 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 بس نشيل هذول. بشر رقم 4، بشر رقم 4. طلع وينه؟ باشش لرقم، هاي قصاب رد فايت معنا. انا بدي احكي لك والله قصاب فايت معك اللي حكيت عنه. هي هي في البيت هذا. ها Watch out! وين؟ في طابق. هي طلع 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 طلع. واحد بقى يسرق فيه، وينه؟ ترك والله عارف ال bot هذا. لا اخذته انا. تعال بشر هذا شيء. يلا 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 طول. عندي صار. اوعى. شيخ شيخ. طيب ها رحت من دبل. كلابت في التشرسي. شكلي حالي الأماني التشرسي أنا. كلبت التشرسي. وقتان فات معك هذا اللي حكيت عنه شلته هي موجود. يلعب ما ينمزح معه. ايه ومسطرة مطور كل شيء. معي بس 4 طلقات مرات العمر. خليني يا شيخ انا بدي كلات يا عمري. جيب تعال خذ، شو بدك طلب؟ بدي اخضر اخضر ضروري. بدك scope 4. Yes. خذ هاي 140 روح. عندك scope 4. لو شفت كيف قتلته لما رميته. لما رميته مات قصاب. هاي قصاب. هاي واحدة. نقل قصاب. رميت لك واحد يشيلها. اخذتها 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 اخذتها. لما بقول لك لما قتلت اللاعب شنكلت لورا. 7 ما ظل لعيبة، ف7 3 لعيبة. لا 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 شفت رقم 3. اصمد اصمد. حسون حسون هذا حسون. إذا بيا قتلته. ورا الشجرة صح؟ في غيره بس مش عارف وين هذاك اختفى. نزل نزل هذا. هاي حسون راح. ترك لك اياه. لا لا اخذته. 5 3 2 رقم 4 فاصل. ها خليه طعم. الاخص قصاب مكمبر يا شيخ. ها خلاص شفته شفته. ينع... ما لحقت ابيك. ضف لي اياه، ضف لي اياه، تقدر؟ ما لحقت ابيك. ضف لي اياه. بدي اضيفه. ضيفه ضيفه. هسه هسه بضيفه، هسه بضيفه. لما قلت لك ضيفه شوي انا بدي اساوي تشوسي جيد. شيخ دكتور. ها؟ يا شيخ. ضفته. ما اجاني شيء اضافي. يا زلمة شلون؟ علامة الاضافة ما اجتني، ما هسه اجيبه، هسه اجيبه، هسه اجيبه. انا player. سجل لي عندك ال ID ولا صوره انا مسجله. سجل، سجل 550. لحظة لحظة لحظة. 550. 090. 090. 52879. 52 879. 879. ايوه ضيف لي اياه. ما اجى، غلط الرقم. نعم اليهود يا زلمة. طيب اخرى مرة. 550. شوية. انت حاطط صفر زيادة. طيب 5. كنا حاطط صفر زيادة انا ممكن. بين الصفر والتسعة كم صفر؟ 550. بعدين 9 0 52 طيب 879. 879. ايوه. هيو قصاب. ضيفه. بدي هسه اخته، بدي اشياء صفحتها. وديت له. ايوه تحكي شو اذا كبر الولد كله اشي ماشي. هو كان مكبر لك، انا اما لما عدت اللقطة كان نايم لك ورا الصندوق. ايه ولا صوت. وقد لبسة ال season صرت ماخذها ليش؟ قديش موصل انا؟ أوه. صاروا معطين لبسة ال season. كده صرت انا بلاتينيوم 1، صرت افوت ماشي. قول لي. بس خلتك انت اخذت اللبس والنظارة انا اعطوه. هسه هو في game، هو هسه في game بيطلع ماشي بيطلع. اما شلعت ظهري يا شيخ كرسي. كرسي. والله في هذا اللبناني. لا يا عمي هذا قديته عالية بصير يسرق مني بوتات. لا يا عمي تشرب معه سامم حط ردي. ردي مني. قديته 5.5. أنا أقسم لا أنجز هيك مخاليك يعني. لا لا رقم 3. بابا يا ظهري يا شيخ. شيخ بننزل هين بس نش نطول في ال fight يعني، خلينا نحصل قد ما نقدر. ما عشان انا بدي تنزل على اساس انك ترجع. لا لا الشيخ، ما هو بدنا نحصل كلها، ما بدنا نموت. اذا تموت كثير بصير يعد عليك جيمات، بصير ال KD اصعب عليك ترفعه. هاي بعرفش فيها. ايه ولا كل ما تزيد الجيمات بطل ال KD يرتفع بسرعة، بصير بدك تقييم تقييم وكلات مع بعض. في حدا عنا؟ انا شيخ بدي انا ليش دخل ال KD فوق 3 زي هذاك ال season. لو تجهز امورك طب فوق يلا. ايوه هذا اللي نوك، اللي نوك الشب. كله كله. كريزي ترجع جاي، كريزي يرجع اسحب جاي. انا عملت بيوت لهم. منوك اثنين، كيف منوك اثنين؟ انا منوك لك اياه يا محمد. خلص هو نوك اثنين، هو نوك اثنين. ليش انت زعلان؟ خليني خليني. شيخ. لا لا. شيخ بعد اذنك ما تقول لي خلي لي اياه. قص اختك تعال ريبني بسرعة. نايم فوق بالدي بي، تعال بسرعة. سجني هين جوا، لا تصير تطارد تخابط في حالك. اعطيني هاي شنطة الدم. شيخ انا بقول لك انا بدي ارفع كتيبة وبث. طيب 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 ماشي ماشي. Thank في you. صوت عنا، في حوالينا صوت. انت دير بالك. هاي اجا bot ولا لاعب؟ ماشي تلاعب. ماشي لاعب صحيح. طب بشيت عليه انت كمان. شيخ انا يا حبيبي بدي اروح ابش على اللي فوق اخرى. متوحش. بدي كلات، ايش متوحش؟ اقتل الحق حالك، لك شوف تقول عنه شوطه. طيب ماشي ماشي يلا يلا بسرعة. انا ما في فرق، لو عندي تحدي اشي بقول لك يعني خلي لي. الست من حقك ترفع ال KD برضه. شيخ الافضل نروح نستناهم تحت في ال zone، ايش قلت؟ ها؟ في ناس على ظهر السطح، في ناس على ظهر السطح. ايه انت برا ال zone. ها؟ عندي واحد. يلا نزل لك. عندك عندك. شو ها؟ صاحبه على الجبل يقدحه. ايوه دخل رجع رجع. وانت لازم يعني هو واقف over، انا ما اقدر اطل له يشيلني. ما انتبهت له اخر اشي. بس هذا سكران. اللي عندك في واحد سكران فعلا. ايوه رجع طال. دم one shot والله، one shot. وانا بقول لك one shot ما ترد علي. انت جبت تبع الجبل؟ ولك تاع الجبل، ما بقول لك one shot. مين انا بحكي مين؟ بس انتبه يعني اكيد عالج وشرب تحاميل هسه. ايه بعالج. اشتري لنا شريطتين دم شيخو. تعال تعال ما دم. ما اقدر اعبر، قاعد لي فوق على الجبل، بدك اعبر اموت اكفر كفره هسه. طيب انا بجيك. ترميليش اسمه، لا تجينيش، بديش بديش، انا امور اللوز. طيب. ملغيين نموت؟ كفرني اذا رماني. ها؟ تعالوا تعالوا منين، يلا يلا. فيش دم؟ هسه بدي دمي مليح. مو بدك تجيب كلات صح؟ ورانا ورانا ورانا. وين؟ هسه وين بتعرفش؟ شيخ ناس. لا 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 لا، في واحد تحت في البناية، وجو ناس بالموتور من فوق، تعال جاي. تعال جاي، فوت في البناية هذا يعني اسطر اشي. يعني في ناس هاي متفايتين هنا. Watch out! ورانا تركناهم يا صهيب. ماشي ماشي، هم باشين علينا هذول. والله انت. الحماية تبعتك سيئة، خذها مني. لا سد الباب بس عشان ما يعرف ايش فينا. سموك عش شكيته. لا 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 اتوكل شهر. في واحد نزل على البناية اللي قدامنا. اجا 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 من ورا. وينه؟ ثلاثة جو مش واحد. يا حبيبي دير بالك من النادات. ها اثنين. ال squad الثاني لازم يكفرنا. رشوا. شايف في واحد من ورا في ال DP. شفته شفته على الجبل. هي easy يا شيخ ولا تقلق، معك صهيب يا زلمه. طيب الواحد يا بتقتله ال zone يا نايم فوق. ها شيله قبل ما تقتله. ركز على اثنين اللي عندك. مش شايفه انا، شفته بس انا رمى معنا ساعدنا هون. هي هي شفته. يا الله. اعطيني ال kill يرحم والدينك. شيء قدامك. هي نايمين. ها منطقة واطية زنخة هاي. لا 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 توقف في نفس الزاوية، لا توقف في نفس الزاوية تقتلنا. شيخ ضايلين اثنين واحنا قديش؟ اثنين، لا ثلاثة اللي ضايلين. ايه بس اسمع، هذا ابو ال DP، هذا باكي معاهم. قلت لك اول مرة ليش موكش ابو ال DP؟ إيه اسمع، الزاوية تبعتك الوحيدة اللي هي فيها. I know I know، بس خليك مقفرني انت. هيك جواتك. قول يا رب انت. يلا خليك بكفر، يعني خذ الصخرة تقدم، انا اعمل لك كفر. بدي اخذ الموز كفر. بدهم يشرحوا وين هم. ايش؟ انا كفر شيخو، تعال. انا رميتها بالغلط بالسموك. تعال فوت شوي تنشوف وينهم هذول ثلاث. بس بكوا على الجبل فوق. ها؟ Marked a location. بس عند تقييم يعني، عارف؟ ايوه كفو. خلاص اطلع اطلع اطلع, اطلع. لا لا مش شرط، يمكن في واحد اثنين تحت. ها؟ طيب تعال تعال ناخذ high ground من هين. لو معي scope اتحداك الكح لك اياهم الجوز. انت قد ايه معك كلات؟ اثنين. حاول عليهم، يلا روح. في البلكونة اشيل ولا بدك اياه؟ خليه رايفو، شيله كل مرة. يلا الك اثنين، اشيل ثاني. شيخ الك طلقة، طلقة بده. راح راسه راح. اسمع، مات zone، مات zone. ها GG. بدي اروح عليه. شيخ وقعوا zone، حرام والله. ما بدي اروح، كنت رايح رايح رايح. زلمة لو رميته طلقة انت. We're the best. حرام والله. يلا GG، كفو عليك. بس والله يعني الاول لحته واقف open، يعني بتفرج عليك يعني. والثاني بتعرف شو، سمعت صوت ال headshot موسيقى عملت له. سمعتها سمعتها سمعتها. يعني انت لو بس مسدس رميته easy عليك. يا رايح صوب بلادي يا لبناني. يلا شيخ، وهذا ال game لك. ها شفت السوري كيف الوسخنة بالعشوائي؟ شفت السوري؟ ماله؟ رشوا عليه. لا لما بحكي لي تعال ريفني منوكم اثنين. ولك يا كذاب، من انا منوك واحد والثاني شايفه متخبي متخبي، شوف متخبي ورا البيت. يعني بده اياني بده اياك تموت، نجاسة هذه اسمها. طلع شو تساوي شيخ؟ اعمل mute دائما، اول ما تفوت وش محترم اسلخه mute وديه على الجوره. انا بودي اسلخ mute عشان لا يقول لي ريبني ولا تعبزني. بس والله هذول easy kill الجوز. يعني تعرف شو معنى easy يعني؟ ماشي ماشي، بس المشكلة ما رح انا بش. انت اكثر كل اللي عنده ارميه من بعيد. مش مبين كان علي، مش مبين شيء. مش مبين. زاويتي حلوة باكت ها؟ بس ما عندك كانوا مبينين اكثر. روح روح. والله بردت يا شيخ سلختهم انا. معش ثلاثة، لا معش ثلاثة منيح وضعي. انت بينزلوا على الجبل ها؟ لا لا معنا معنا، خذهم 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 عادي. فوت عندك. واحد واحد هين مسج لك. Watch out! كفو رمام. شيخ انت مسجاتك تكلكش. اعطيني اعطيني يد نص. كفو نوك واحد فيهم. ولك عندنا واحد يا مسلم. في اثنين عندي. ولك فيش نايد. ورا الهاي شو اسمه؟ واحد على السطح ها؟ وين ورا ايش؟ صريح. انتبه من اللي ورانا ها؟ في bot سرقوا اولاد المنيوتات. لا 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 من ورا من ورا جا، كيف جابني؟ بشو عليك بشو عليك بشو. والله يا شيخ كان شلته بال shotgun يا شيخ. انه كنت دير بالك من دارك يا عمري. ايه مش هو، لا لا انا ماسك الزاوية تبعيتي من عندك. ولك بوتات بوتات يا شيخ، والله بوتات. لو شوت ما قبل ما شلتهم جميع التيم. انزل لهم اخرى مرة والله اشيلهم easy ها. لا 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 لا. ولا خلص ال shotgun. لو ما خلص ال shot انسرق مني kill تعرف. بشو عليك كثير. لك ولك نوكته، اسمع نوكته ما قدرت افنشه. شلون ال shotgun خلص ما بدري والله. في تحتية team صهيب. تحتاج في عندي لاعب. ما في. انت ليش مش نازل معي يا عمري؟ بعيد عني انت. كمبرة ماسك قبر وما عاد يتحرك. انا هذا المسجد القبر تغيظ طيزي. هذا نايم يا ابن المنيوج، نايم. في عندي team نايم، اذا انت عندك واحد نايم. رقم 4 كفو بنشن شافه. Number 4, take care, someone here. وين عندك team؟ تحت خلاص طلعت من عندهم. في صدارة تحتي. صدارة 3 سامع. معك طلعت شيء. اسمع، في ناس ورانا، انتبه، حسس في ناس. ماشي، في ناس. شيف بتقول لي في ناس وايش بدك كلات وانا بدي كلات. ما هو في ناس ورانا، في team تركته وراي، تركته وهربت. ايوه. من ورا. هاي رقم 4 knock واحد، هذا اللي قتلني. Finish finish number 4. قيمة شنطة الدم يا محترم. Watch out! هان خذ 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 دم. هان دم. شيء 5 zone، شيلهم كلهم zone، كلهم zone. سبقتني عليه. Okay okay. Watch out! ولا امشي. في ناس بخير، في ناس بخير. ايوه معك وحش انت، اذا معك وحش ببجي. صار رقم 3. عشان اربيهم كيف عمري. علوبي هلا شيخ، اطلع في السيارة بسرعة. يلا. هذا حمار، شو بدك فيه؟ خلص شيخ، إن أمورنا طيبة. يعني شافوا صوت السيارة، سمعوا صوت السيارة. بس شوف أنا شق لك إياهم هذول. بس ساعدتك شوي من جهتي. كيف عليك؟ أنا سبيت لا سمح الله وقلت لك شيء، كيف عليك؟ بس يعني اسمع، آخر واحد عام حاله لعيبة، قلت لهم جوا ال zone سطحت السطح. يلعب ترى مش bot آخر واحد. لا لا من لعب، كان من الشباك يبيك لك. وين يبيك لك؟ علمه. والله انا بظهر الشيخ ما اسأل عن حدا. هذول فتشوا فاتوا zone، ها؟ ده رقم 4 شوف مكمبر شيخ. وين فاتوا zone؟ شيخو انتبه، انا فتت لقدام، ها؟ طيب. بدي اطول من تحت اذا هم هين اشي. يمكن سحلوا في الحبل على الجهة الثانية. ترى 3 هذول، مش 1 و2. شو شوية. يعني يشكون. زي ما قلت لك صاحب الحبل قام نعمل فاس. الحبل مقطوع، قاطعين الحبل. رد اعمله، بتقدر تعمله. كيف؟ اكبس عليها بتعمل حبل جديد. صح، ايوه. طب ليش يعني التخريب؟ سؤال. بقطع الحبل. هيهم هيهم. وين؟ شفت شيء النط ولا انا غلطان؟ Watch out! اقتل اخلي لك اياه هون. شفته شفته. ارمي، لا تفتشش مرتين. لا لا الاخير يا شيخ، انا هيني واقف الك الك الاخير. اسمع، ده طارد بلشر ماني مشان تشيله، ماشي؟ ولك مانيش. هذا ما اخذش damage كثير معي، شمطته مات. ما شليته يا زلمه، شليته. ما انا عارف، بس هو اجى من جهتي. لازم كان cover من جهة. يلا الاخر واحد، انا ما راح اطخ والله ولا طلقه. هيو هيو قدام الشيخ، هيو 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 هيو. Watch out! اخذ له مسدس. مسدس كمان. لاعب ترى، لاعب ترى مش bot، ها؟ لاعب بس bot، bot لاعب يعني. ايه ايه على bot. معنا. زي بيدخلوا معنا. Victory belongs to us. هم شرشحتنا المصريين. حرام كل هذا على كم game لاعبين؟ 7 جيمات، 3 فوز، والله chicken winner. قلت لك اسمع، انا قلت لك ما تخليليش bot، صح؟ اللي تشوفه ليحه، بس انا ما اقدر اخلي لك يعني. مش مشكلة، مش مشكلة. لا اسمح لي، انا بس اجيب رقم فوق ال5، يعني اللي تشوف شيء بجوز اخلي لك اياه. مش مشكلة. من ظهري من الحديد صاير يوجعني. لا يا شيخ ظهري متمزق. شكلك تتدرب غلط. شكلك تتدرب غلط. لا والله. بس بحمل وزن. انت عادش اوزان. بقول لك هذيك اليوم لعبت ركبة 90 كيلو، انا بلعب 90 كيلو. يعني حملت كل 45 من جهة، 45 45. بس خلينا نشوف ال team اللي عندنا بالله. هذا ابن المنيوتش loot كل شيء يا شيخ. فيش حدا عندنا. شفت number 3، go go away, go away. لازم نحكي على نفس البيت يا شيخ. بدك تبلش يعني؟ لا لا لا، باكستان. بقتلوا في البوتات عندك يا شيخ. استعد. يلا. لعيبة لعيبة هذول اللي بضربوا. ولا كله كله لواعيب وكله كله نازلين ورا بكل اللواعيب. انتبه تعين الجبل بيرمو جاي. خلوش ياخذ كلات منك يا زلمه. مسك فيها مش عارف يعني. نعم تعال اسمه اقتله. لا فنش لي فنش لي هو بس. تحت ايوه تحت. شيخ الحق الحق الحق. نايم ولا شو مساوي ها؟ عندك عندك فوق فوق. فنش. تحت نورت المصري أماني شكيته. صارت طلقات بكت بطحوا على الأرض شيخ. هذا ال game راح أطلع صفر كلنا. هذا اللي تحت ها؟ ايه يا زلمه شو لاعب بقول لك. عندي عندي. هذا كيف؟ هذا بيلعب من دون سماعة الله العليم. ما تفنش الشيخ. صوت. باي رقم هذا اخذهم والله مريبوه اخذهم. شفته شفته كنت تضرب عليه تركته صراحة. قلت بلكي اخذته انت بس. لا اول واحد نوقته ريفوه، انا بتشرت ما عنده حدا قلت يموت. بتشرت اللي عنده ذول على التل قدامنا. لازم اجيب 5 كيلات من اللي ضايلين هذول. يلا مش مشكلة. 6 لعيبة باقيين، 6. عندي. نعم ابن اوكرانيا. Very low, very low. اثنين very low. تحت تحت يا شيخ. كفو كفو. Help me, help me. هناك يا شيخ فايتهم. Watch out. يلا يلا. انت باثنين كان بيرسخوه. شيخ دمه low. Thank you. Help. لا الله. دمجته؟ دمجت بس بتعدي هي. لا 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 يفنش. تعال Thank تعال you. امسكني. تعال. شلون فنشوا لي الثاني؟ لا تخليه يريحه. ما في يا صاحب، اعطيني دم اعطيني دم. Thank you. I got supplies. Finish finish number 3. Help. ولك هذول اثنين اثنين. هاي. امسكني ولا شيخ اثنين. اجي اجي اجي. Watch out! Thank you. Fuck you mother, fuck you sister. كمبرة. ولك يا زلمة ما مبين، شكيتهم بالجوز هذاك يا شيخ مالك. تركي ما قصر، ري هينا تستوى. بس سرقوا كلي، بتعرف اللي تحت مش مع هذول؟ سرقوا كلي. انا بكى معي كيف انا استغربت انه كيف ما finish. ولك بكى معي 2 kill، بكى معي 2 kill ماشي؟ نوكت اثنين هذول، ما اخذتش الا kill، صار معي 3، بفنش الثاني شلون؟ اقول لك انا ماشي بين جريت تركني ما finish. شكيتهم الجوز مع بعض يا شيخ، ولا شفت كيف شلتهم. بس حرام راح مني kill، خلي لي اياه الاخير ذا. 3 والله راح مني. انت تشوفوا كله. اذا نوكني لا تريفنيش فايته، بس اذا شفتهم دون ينوكني كلي. هنا عن شرف. ارمي بالشرشة على الطاير. ايوه يبغى عرض العوم على صوت يا زلمة. جاي علي. لا bot bot طلع جاي علي. سبحان الله كمية صافية والله، جاي علي يركض. هسه ينزل ال KD. صهيب 3 جيمات وين؟ لا 4، هي الرابع. انا انا 3 وين؟ يمكن ولا واحد خسرنا. نقصوني، شفت نقصوني على ال KD. ليش؟ عشان ما جبتش فوق ال5 كيلات. يلا كم game؟ 3 جيمات win win win، والله اساطير احنا. 3 win ورا بعض. وانت ناسي انا شو. انا لاعب 8 جيمات تخيل، فايز منهن 4. شوية. شوية شوية، 4 من 8 بأول ال season. مليح، شو مالك؟ نسبة ممتازة. حيلي واقف على حيلي. هذا سرق مني كلين ابن الحرام. يلا جي جي، هو game يزبط وجيمين يفشلن. 3 جيمات win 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 win. لا في game، لا في game ثاني ايش بتقول؟ جاهز نفوت؟ في game جبناه مركز ثاني احنا. في هسه انتبهت game، اول game كانوا لعبناه جبناه مركز ثاني. روح. لا بس عندي 3 جيمات win win win. 3 1 3. نزلت اول الجيم ومتت ورجعت. Good luck, mates. خلاص نزلوا عندكم هلا. صحيح. هسا اذا انت نزلت ومتت ورجعت تنحسب يعني ال KD تبعك نزل؟ لا لا ايش؟ طب انزل منطقة حامية معناته بلكي الواحد. لا ليش ما نموت، خلينا فرصة نجيب لنا 3 4 كيلات ونبش منطقة حامية ونرجع أخرى مرة. يا أخي جميعكم دابين معي على أختها البيت. لا يعني كلهم جايين على نفس البيت، دخيل الله. بدي اطلع انا، بدي اطلع من عندكم. لا هذا الجزائري، ما بعرف انه جاي معنا. Help! ايوه. طلع. وداد انساك منهم يا شيخ. شيخ انا تيسرت. في درع بس بضل عندك زايد شيء؟ انا؟ لا ما بدي درع زايد، انا هسه فتحت الشنطة هاي اخذت درع وكل شيء. يلا روح روح. في واحد هنا بس خليني اشيله. Watch out! مش خليني اشيله، المفروض صرت شايله يا زلمة. لا هو Watch هان out. هان هان. بشيله. تحت. لا لا لا، في لعيبة تحت. تعال تعال شيل من طب فوق. ماشي، تعال. ساك منهم، تعال بش على هذا. والله هاللاعب هاللاعب لاعب شايفه بقى. حرام. انا راح تركتك صاحبي بعيد عنك. بس عارفة. ليش ما جيتش معي؟ استنى استنى، في اثنين عندي. طب هو انت هيك خسران، انت بش لحالك على squad. شلتهم الاثنين اللي عندي صهيب. ها؟ انا باشش، انا بشيل فيها الناس قاعد. راح ينزلوا هم هذول. ها نزلوا. ما بعرفش، بس ما بشوفهم الا نوق. Awesome. الطيارة عجب، شكلهم عجب. باخذ الكلبة، بجيب كلبة. تعال تعال يلا. بدي درع يا محمد. قال لك خلص انتحس ال game، ها؟ 3 كلات نصيبي. Help! صهيب في هنا، في هنا loot Watch قوي. out! انا رايح ابش يا شيخ. اللي شلتهم. في معك مجال للرجعة يعني؟ فيش مجال رجع ولا في مجال، بدي اجيب هيك كلش، لازم اجيب 5 كلات يا زلمة. طب ما هو ولوين هذا الزلمة؟ هي بشت لهم انا. برا الحب. شيخ بساعدك بساعدك السمياتكم team بوتات ولاد المنيوتشات. team بوتات شيخي، بوتات بش وجيب كلات، اقسم بالله team بوتات. خلص شو اسمه السكار. امهم قدامك رقم 4، قدامك ولا كيو. كيفو يسارك. وك الأخير تعال حرام. يما هذول كيف شالوني، تشاثروا علي ولاد الجوادات. ورا الشجرة، ورا الشجرة شيخ، انزلوا بسرعة حرام. نعم شرفهم كيف تشاثروا علي يا زلمة، بتشلبوا علي، بس انتوا اعطيتوني كفر ما مت انا والله. ما في، انا تدمجت اكثر منك يا زلمة. لا يزم قلت ما بقدر بشيلهم، شلت واحد بس رموني ضايقوني من جميع الجهات. والله ضايقوني من جميع الجهات. انت حطيت حالك بنص بطات، هاي المشكلة. فيها السيجارة وفايتكم. يلا استنى. هيا هيا هيا، هان هان هان. Watch out! طلع على هذا الحبل. تعال عندي، هيا هان. روح له يا زلمه، بدك خليه يشيلك اخر ال game، روح. ورا الحجر على كيد يسار. ايوه. يا زلمه بدي احكي نص ساعة. لا ضايل لك واحد. طلع. لا. قول لي 9 kill. We're the best. والله هذا ال game بقى في مجال اجيب 10 We're the ممتاز. best. One. لانهم هدول قدامي بس بوتات علكوا فيي علكة. ما خل ما شو اسمه. ما ريفو ما فنشوا لي اخرى. لا والله اذا ما فنشت شكلك بيدك على الفاضي. اخرى مش مفنشين لي يا زلمه. يلا ردي ردي بسرعه. إيه. يلا يلا بطلع ببعث لك، يلا شوي. ادخل ادخل على السريع، ادخل ادخل ادخل. خليهم يفصلوا لحالهم، ينزلوا لحالهم واحنا ننزل لحالنا، عشان هم يجيبوا كلات واحنا نجيب كلات. 3 4 محترمين يفصلوكم مع حد ثاني يا عمري، عشان انتوا تجيبوا كلات واحنا نجيب كلات. نازلين معنا هذول، من نازلين معنا. ايوه كفو كفو عليكم، نجتمع اخر شيء. يا الله يا معين يا رزاق يا كريم، بسم الله. هذول اسرع منا. لا انت هيك نزلتك بيض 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 صراحة. ساكن ساكن. محمد بحاول اروح على البيت التحت. نهار. اعذرني بس ايش اقول. ولا درع ولا سكوتي. شيخ نزل عندك واحد. ثابت. Fight fight، مش ضايل اشي. تعال نروح عن Watch out! بدي انزل، لا بدي انزل تحت. تعال تحت. طول الجيمات ساءت يا شيخ، خلص. رقم 3 جاك واحد من جاي. مش واحد، team. كبرتك من عندي شوي. ولا كمان واحد اللي عندك. نزل كمان هناك، نزل نزل. شيخ تعال بسرعة. نايم نايم عنده. ريفني بسرعة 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 بسرعة، كم لا يريفهم. كلها fight. ريفهم. قتل لي اياهم، تعال. عجب. بيمشي بيمشي. Thank you. جايين. نزل. Watch out! لك معيش دم. استغفر الله العظيم يا رب. يعني ما بضرب علي، ما بضرب عليك يعني انت. حرام عليك يا زلمه والله. اقسم بالله يا شيخ ما عالجت، ما عالجت، حكك علي. من شفتك بتعالج، انا لما كنت اعالج كنت تضلك تصيح. والله لا، ويشهد الله، ويشهد الله ما عالجت، ما عالجتش، رحت نوكت صاحبه. شباب على التل فوق. Marked a location. والله يشهد الله يا شيخ ما عالجت، ولا قصة أنانية ولا شيء. بش ولا شو رايك؟ تمشي يعني ما فيش مجال. وأجا نزل نزل. قدامك قدامك ورا الصخرة. كيف نزل؟ كيف نزلوا هذول؟ جوا البيت. وينه شيخ؟ دمك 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 اول شيء دمك. بدي اشيله بوكسات اخر واحد ما زبط. ها رقم 4 راح يشيلك، راح يشيلك ورا الصخرة قدامك. يا زلمة. لا يلعب اللي قدامه عليه بيكات حلوات. والله كفو. من عند شرف الحياة إذا مش لو ما ماتش هذا اللي جوا البيت ما بدري. نجيب لي حاطط اسمه كارس. We are number 1. قول يا اخوي اسمه كارس. انت السكري تبعي. يا ويلي كيف شرمت من جوز. لم يفصلوا يا شيخ. هذول ما راح. Number 4, go, go, go away, bro, to get kill. Number 4, disconnect. الشيخ هذا رقم 4 راح يخوزكنا، ما راح يخلي kill. ها يلا. شو كان؟ يلا روح. لوين بتكون؟ لك يلا. وين؟ ناطط هسه جاي. انا ايش تحكي؟ مالك؟ في صوت، في صوت جنبي. كيف صار الصوت؟ انا رحت ابش. بلشوا تاعون الجبل. في سيارة على الجبل. هذا بقتل البوتات يا شيخ. تروح له؟ يا وي رحت له انا. ولا لا نيجي. لاعب. شوف شو يعمل في دمي يا. Team يا شيخ، team في البيت. ها معيش دم. اذا هذا تبع الجبل راح يجيبنا. معك قنبلة؟ Help! معك دم؟ اه. يا حرام. Help! اي اي. شيخ نزلوا جوز فوق. نعم تيز اختك لفوق. شيخ وين ودنا؟ Help! مين عال؟ لا لا يعني اللي فوق ايش قصبوا الفيكتور بس؟ من فوق من تحت انا اطلع. انت وين متت؟ تنزل اشك خوات ابو الفيكتور. لا يا صاحب حرام تخرب الناس. بدي انا عن تعريس اخته. رقم واحد انت. وين؟ في واحد نازل معي، في واحد نازل معي تحت، شايفه؟ فتحت المظلية تاعته. ليه الحلاوة؟ ما هي ما هي ما هي كلات مجانية. تعال تعال تعال. Help! هيك انت تحت؟ تعد ربك يا شيخ. Help! زين هذا باخر. اجى bot. انت شو وقعك عندك؟ والله ما بدي انزل هنا يا صهيب، ما بدي المنطقة هاي. number 3 help help. وقعت له، نزلت له؟ لا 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 لا، شو knock انا؟ طب نزلت له للشاب يريفك. هيو هيو عندي عندي. Help help give me heal heal. Thank you. وين شنطة الدم فيش؟ يا زلمة اعطوني heal. متت يا شيخ، انا zone. Help! Watch out! معك دم يا شيخ؟ بس على zone ولاد الشرموطة. بدي دم يا شيخ. يا رب. Watch out! This way to the play zone. Watch out! This way to the شيخ على play الفاضي zone. نقدر نفوت، ما نقدر. وينهم هم؟ قدامك يا زلمة. يعني عبروا zone ولا ما يعبروا؟ ايش السيارة؟ سيارة شيخ، في سيارة. ليش بس يعني سيارة؟ تعال تعال. سيارة تمشي فيها، يلا يلا بسرعة. ايوه هذا سلسلة. سمكت له، سمكت له، شلته هذا. تعالوا ورا الصخرة. في واحد، في واحد، في واحد فوق. هذا يا شيخ لا تقلق، بس قولي وين وانت ايه مسطرة حبي. لو تجيبي لي خير ولك خير. شيخ اللي يمد ايده عليك اقطع له اياه. عزيز والله. يلا شوف شوف لما يسمع التكتيك منيح. انا بعرف راح يقتلوني هسه. طب استنى استنى استناني استناني، هي بدي ابلش ال zone. خد دم، خد دم، خد break. إيه بديش بديش، معي شيء حلو. والله وقفتك غلط يا صهيب، ما بعرف. شيخ left يسار. وقعت والله، رقم 3 ما قصر يا ميت. وقعت وكنت بدي اروح فيها. 4 درع وخوذي سلامتك جاهزات. انحسبوش. هاي ال drop، بس انتبه تحت ال drop اليسار. هايو جنبنا. طيب بعيد وينهم؟ هي هي تحت هي. وين تحت؟ kill؟ جنة يا جنة. kill هذا. ملوت ال drop. حلو. بنتهم. تعرف مين بكى حشرنا؟ اللي حط علم الكويت، هذا عراقي مش كويتي. اقسم بالله يا شيخ بيك، بس بيك نتفي. شاف، اسمع، شاف الهدات بتضرب شنو شمت فيك هذه. والله كيف انقذني رقم 3 knock جوات برات ال zone. ودمي بنقص بسرعة، مسكني من هانا هو اعطاها من هانا. شفت اللي قتلني فوق؟ بقول لك شفت اللي هاي هاي، شفت اللي قتلني فوق؟ وين؟ اللي رجعت له نوكته وفنشته. We are number 1. كلين عندي. انا والله شكيته غصب عنهم. فنشت لي واحد كفو على دينك انت، هذا اللي جوا البيت. انا شفته برا على السطح هذا. اسمع طرقت الاول. ريفو صاحبه، كان صاحبه طالع لهم على الدرجة ريفو. قتلته. طرقت اول ما استنيت، لازم صح، لازم استنيت، كان لو يطلع. لو طلع شلته بالضبط. ايوه بس انا عشان برات الزون ودمي. جنة جنة جنة. 11 game 7 فوز. ايش القصة شيخ؟ عشاني معك. والله مع احترامي لك أخرى، قبل ما جيت بقيت أمصص فيهم أنا. ما بس قديش كم وين لحد هسه خسرت شيء أنت؟ بس والله يعني اسمع التكتيك حلو، نجيب نشك عرض. ايش هذه؟ اوف اعطوني غطاء رأس اسطوري. شيخ اعطوني غطاء رأس، ما بعرف بتاخذه ولا لا انتي. ايه اسلوب خرافي، ايش ليهم؟ استنى استنى لحظة لحظة. اخذ الحساسية تبعتك اجربها. ايه خذها. كيف؟ لا مش في ال serial number تبعها. لا انا بنكلك اياه خلص، تعال شوف شو بدك. نكلني اياها وحدة وحدة. لا لحظة شوي، بديش تنقلني اياها هسه، ناخذ شوي ثواني. افتح على هذولا بس، بعمل screenshot على كل واحدة. يلا ليش افتح؟ افتح الحساسية بعملها screenshot. يلا انت موجود على ال live؟ هسه فتحته. يلا يلا بس عادي بدك تعدل عليها يعني، بس حسيت بتضيع انا. لحظة ارفع شوي لفوق، ارفع ارفع، مش ترفع راسك. ارفع الصورة. رفعت لك الصورة، مالك هات صورة ثانية، شو تخوت؟ ايش؟ هسه طيب. شوف انا بحكي معك. في تأخير في ال live. 1 second 2 second. خلاص جاهزة. جاهز؟ جاهزة جاهزة. أخذت بكل أسلوب خرافي. شوف الرخودي هذا يا شيخ. يعني هذا مش خودي قناع بس، mythic تعرف؟ أسلوب خرافي. قال لي أخذت أسلوب خرافي مش عارف شو 4. أعطوني لبسة ال season، أنا فتت ماسي بتعرف، ما عجبني والله. فيها 24 حلوة. زمان أخذتها هاي، أنا أول يوم بفتح وأنا ألعب معك، يمكن ال game الرابع صرت ماخذ اللبسة هذيك. يعني. يمكن أنا يا رابع game يا ثالث game مش فاكر. تعال نجرب Erangel ولا صعبة؟ Erangel. لا لا. اسمع، حط Erangel بدون mode، جربه. ايش؟ ارانجل بدون mod. هسه بتقدر ما تعمل انك ما تبعثش لحدا انه يصير اصدقاء. عارف، انك ما حدش يضيفك. كيف؟ كيف بعرفش، بس بشوف اليوتيوبرية عاملين هاي الشغلة انه ما حدا يبعث لهم. كيف بعرفش؟ ايش بدك هسه كل؟ يعني خلاص يلا ادخل، اللي بدك اياه. خلينا نعلي ال KD شوي. علي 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 يلا. لا الآن بس تاخذ لي نفس، راح انكسر. المشكلة اليوم يا شيخ راح اخوي وداني بسيارتي. شو ايش صار؟ اخوي راح ودانا على النادي بسيارتي. طيب. واخذ السيارة وراح. شو اخذ؟ اخذ سيارتي وراح، معوش سيارة، باع سيارته له شهر. طيب. وانا مشيت، يعني تخيل اليوم علي لعب ظاهر، ظهري بجعني مشي. اسمع، طلعت من النادي، خلصت النادي، رحت تقريبا وصلت على 4. اللهم صل على سيدنا محمد، أذن المغرب صليت وظليت مروح. يعني طلعت من النادي على 5:10 يمكن. في عندك صوتها في زني. لا، فتحت ال live. ليش انا شعري بنفسجي عندك مع انه ابيض موجود عندي؟ شعرك بنفسجي؟ ليش هالشعر؟ بفتح ال live ليش هيك شعر اللاعب؟ طب انا خدت شو لونها؟ لا الخوذة هي هي شو عادي، هي هاي اللي بتحكي انا عليها X. طب اسمع، بدي اغير، بدي اغير، بحط شعر، شوف لي شو لونه بصير. هاي انا حطيت هذا الشعر، استنى. شو بين؟ هسه تغير. شو لونه؟ ابيض. طيب انا مشكلة من الشعر عندك. طب ليش انا مبين عندك الشعر لسه هيك لونه؟ بنفسجي عندي في اللعبة. ليش؟ المهم بقول لك مشيت، يعني اسمع، مشيت مسافة كيلو توصلت السيارات. وطلعت لبلدنا لعزون لجفر ثلث بسيارة، ومن جفر ثلث لضارة مشي تقريبا 4 كيلو يا شيخ. يلا منيح، عملت لك شوية رياضة. شوية ماني وجه خرب النادي انت لاعب رياضة. كانوا عاملين بيلعب على الكونكار. مفروض الليل يتصنف، قال لي الساعة 1 في الليل. شو يتصنف؟ يفوت كونكر، يصير كونكر الليلة. الليلة كونكر؟ ما هو من امبارح ما نامش لحد الآن. والله. فهي شو العرش صار هو ما ايس بقى مصنف. فات معي تقريبا على الساعة 4 العصر، 3 العصر، بكل عيني أنا تصنيفي 200 على السيرفر. سيرفر ايش؟ أنا أوروب، شرق أوسط يمكن بلعبوا. شرق أوسط؟ يمكن. شرق أوسط أعتقد. فقال لي، قلت له أنا برجع الساعة 8، بقيت ألعب مستودع. كنت فايت أجرب، أنا مش فايت ألعب، بقيت فايت إيش؟ نقلت الكمبيوتر من حد ثاني. فقلت بدي أشوف إذا تغير إشي الصوت أو إشي خرب إشي لا سمح الله. ففت أجرب، كان أبو شريف، تعرف هذا الأم بي بشار، أبو شريف بشير، اليوم هذا اليوم الحكي. فلعبت أنا وياه، لو أمين ببعث، بعثت له رسالة، قلت يلا. وهو ببعث لي، فبعثت له رسالة فوت على 8، بعدين قلت له تعال، بعثت له، قلت له يقول تصنيفي 200. قلت له أنا في الليل إذا برجع الساعة 8، قال لي خلاص. شكله فايت ماسك واحد بكمل معاهم هسه. ما شاء الله كلاتكم قاعدين تبعثوا هسه. موتوا عليك يا أبو الشيخ، أنت أسطورة يا شيخ. يلا. ثلاثة بيبعثوا، يلا روح روح روح. 200 عليك. البوتات تبحث عن بعضها يا شيخ. ايوه ايوه اسكت نغطي عليك يعني. جرحك صعب الثاني. معنا سوري يا هلا والله، معنا ايراني bot. انا الايراني، ايراني او هو من شكله. والله مشتاق لك يا غي. ايراني go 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 bro، good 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 to get kill alone bro. You good, you good. ما بنزل على 200 هانا يا صهيب، بنزل على فتش صاروا تحت يمكن. ها ما عم بحكي لك انت بنزل على 400. هذا ال game مش مطمن له يا شيخ، اكيد في حدا شو تهون. طلق. فيش ولا حدا؟ لا. الكل بينزل ولا سلاح يا شيخ. سبحان الله. عندي فيش شيء. عندي واحد، عندي واحد. اشلعوا اشلعوا. يا اخوان مشان تعلوا ال KD ما بزبط تلعبوا هيك بالطريقة هاي. يعني هذه طريقتي انا صعب حدا يتعلمها. مشكلة مشكلة. شيخ تعال تعال. لا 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 team team هي فوق الجبل. يلعن ابو هالجبل هذا. تعال ما يعرفوا فينا بسرعة. احنا نقدر هسه. والله فوق يا زلمه تحت الصوت. وهاي ايوه بس قدام هذا اللوح. معي ولا لا؟ يلا يلا بس في صوت تحت محل ما كنا نلعب فيه لعيبه نزلوا هسه. ماشي. لا بوتات. بتسلى هذا، بتسلى بتسلى العاص. طب ارمي طلقة الكليلي يعني. نوكو بعدين يا اخي نوكو نوكو مش يقتلني يفنشني. واحد في البناية شيخ. دمه طلقة دمه طلقة. finish. انا بدي اجيب كلات. بوتات هذول. شيخ عندك bot شكله؟ لا هذا لا. يلا شيخ تعال علي بسرعة. knock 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 knock. اجى لاعب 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 كمان فوق. تعال علي. رقم 4 يا زلمة ها. لا لا اجى عليه واحد، اجى عليه واحد. اجى صوت صوت تحت، صوت تحت. لا لا صوت تحت. من هاي الجهة. شيخ انا بحكي هكر. وقت أمة الله كلها. شفتك، وهذا 4 بتطلع عليك، بتطلع عليك 4. Thank you. استنى استنى استنى، هي بجنبي. شيخ دم الله يستر بيتك. طب كم حكيت انا جنبي؟ اقسم بالله عملت 100 زرع. قدامك، في ناس قدامك. شفت انت شو معنا وقت؟ انا بحكي لك واحد هنا وواحد هنا. شو العرس هذا؟ بحكي لك في واحد هان، في واحد ثاني صاحبه عنده. نايمين العصر. امسك يا شيخ، ساعدتك فيه يا شيخ. كفو كفو. بس والله مقطعك مفك الموت. اسمع، شوف لي هذا اللقطة اسجلها ننزلها. هاي دقيقة، اليوم جبت لقطات رهيبات والله. أخذت أول شيء جرير، بعدين أخذت في واحد قدامي. لا لا تتركوها بشرف دينك، دم وطلقة. اتركه اتركه. وقتا. هيا يا زلمة دمه خلص. زلمة مش معقول. شيخ عندي واحد مكمبر. ايوه هو هون. بمعنى ما بدري هم بيلعبوا، هم بوتات، هم مقودحين، ما بدري. رقم 4، رقم 3 استسلم 6 مرات. بس اسمع انت تقول لي هيو وانا هوك انا. هيو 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 كل شيء احكي لك. كم مرة قلت هيو؟ والله بجوز 5 مرات. قاعد بسمع بالصوت كل شيء. ولك نزلوا كلهم، نزلوا كلهم عندنا. ما كله كله easy. انا معيش دم يا زلمة. معي دم، معي دم، تعال بدك. قدامي هم لو هيبقوا ما يساري، وين رايح انت؟ خد درع فوقي. مش فايدة، ضايل 2 كلهم. حطيت لك شنطة دم، ها ارمي لك واحدة. هذا فيتش ما بيرمي حدا. نوك والله بيرمي. قصده يطلع من الزون يا شيخ، طلع اصلا. هذا بتفقعت ابن المنيوتي ورا الكشك. ها جوا الكشك، لو برا الكشك نزلته. روح يا شيخ، روح علي. بأمان الله. بده ينزل الولد، اسمع هكر كيف نزل. يا زلمة حمير حمير، ما بدري كيف بيلعبوا. هاي اجا هسه. Victory belongs to us. شوف نوسة ما بدخلها كل اللعيبة يا زلمة. شو اللي اجى هسه بتقول لي؟ بحكي لك بيجوا اللعيبة الضعاف يعني بشكل عام على نوسة. هسه ادخل ارانجل بتكمل فيها؟ يا ليه؟ ارانجل لو فيش كاميرا تكمل فيها، بس شو لهم يكمبروا غاد. شيخ مين قال لك انه سنها بسيطة يا زلمة؟ شيخ مين قال لك نوسة بسيطة؟ نوسة مش بسيطة. كل نص حبة بركان. بس جرب، جرب فوت لك مع squad عشوائي، بصير تعيط على حالك في الموسع. كله عشوائي اللي بندخل معه. قصدي لعب سولو ضد squad، يعني فوت انت ثلاث عشوائي تلحق. مش مستمتعين يا شيخ ولا لا؟ يلا روح. بدي اغسل عبي مي. لحظة. طيب طب انا تعمل لي شغل. اعمل يلا. ايه. بس ترجع كل. ايوه جيت، انا جيت. شيخ المشاهدة مفتوحة عندك؟ شو المشاهدة؟ يعني إذا بدي أفوت أشاهدك مفتوحة؟ شاهدني وين؟ إذا فتت مع team أنت وأنا بدي أفوت أشاهدك مفتوحة؟ أعتقد أنا عندي أعتقد طيب بين لي حالك وفوت game، بدي أشاهدك أشوف أجرب، مش أنت بتقول لي اضعف فوت جرب العب وأنا بدي أفوت أشاهدك game واحد يعني. أنا بدك تختبرني؟ لا أنا مش بدي أختبرك، بدي أشوف إنه تجرب أنت بتلعب مع شو بصير. طيب يلا يعني. طب بس بين حالك لأنك مخفي أنت. أنا مخفي؟ لا هيك مبين، يلا روح روح فوت نوسة بس. طب فوت يا شيخ يلا. وقيش بتساوي؟ ايش بتساوي؟ كيف اللاعب في المباراة؟ اضرب. أنا ولا شيء. بس آخ. على الصورة الشيخ، على الصورة الشيخ. طلع بابنا طلع يا هوا بهوا بلادي. الشيخ الشيخ الشيخ. السيرفر مستوي هذا. الشيخ ب scope 2 شك فيه. ها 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 الشيخ راه رقم 4. هذا راح يسويهم لحاله رقم 4. لا لا تستطيع يا شيخ. ها اختبار الشيخ اليوم. فوت يا شيخ. والله كافي. كافي بس لحد طيب راح يبلع، راح يبلع. يا الله شو معركين اللي قدامك يا زلمة. هو على الفاضي يعني. انا كنت متوقع الجواب اللي عندك. كنت متوقع. لا كفو كفو، بس شاي لما تبش. على فكرة، على فكرة اللي معي ظلهم يصيحوا وبعرفش ايش. لا احسن اشي الشاب السوري عاد، ما حد يسرق مني بوتات، ما حد يسرق مني اللعيبة. وعلى كتمت الصوت، كتمت الصوت وظليتني العب. شو بقول؟ ما حدا يسرق مني ايش؟ ما حد يسرق اللعيب، يعني هو بده ينوك يفنش زي ما بده، هو عارف ينوك اصلا. طب هو جايب حدا، يعني هو قتل حدا اصلا؟ ما هاي المشكلة، الواحد بيعرفش يلعب وبتفلسف. لا مش هيك، بس انت برضه scope الثلاث سنين لازم كيف تلعب على ال M7 ينزل؟ لا انا ال M7 نهائيا مش ثابت عندي انا نهائي. ساتنا M7 اي سلاح من scope اثنين ما حد بيلعب فيه غير البوتات. شايف لو لاعب قدامك تم في scope اثنين، لاعب يلعب زي الناس كم تبيك عليك كشالعك. وشو في شغله لما تبيش تشمل بشتك كيف شو نص الطريق تتحير؟ ما تحيرت ليش؟ شفتك لما نزلت من فوق بعدين شلون تهرب من قدام اللاعب هذا يا زلمه؟ انا لاعب اخر واحد، اخر واحد انا بشيل. لا لا مش اخر واحد يا شيخ، اول ما نزلته. اول ما نزلنا وقعت على SCAR، على كار SCAR، على CAR. ما هو معوش شيء. ضربته ماشي. لا في كان قدامه loot. ماشي اذا بخلعه في ال CAR بجيب فيه لقطة. ايه شيخ في هذا تمرير. شو تمرير؟ في لعب اضرب. هدفنا أول جول. يلا لك ماشي انتي بس سريعة وبكون عن حالي bot. ماشي بدك تحسكها شوي برضه. بس انت بتشاهد اللاعب مش زي ما انت. لا لا ولا ماله يعني، تخيل انت كانت هذا بس هاي المرة بدنا ننزل منطقة حامية. لا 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 انا ما بدي انزل منطقة حامية، خلينا على تكتيكي انا اول ال season بعدين بمصص خواتهم. لا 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 هين انزل هين. مريم خليني على تكتيكي شغال سيدي وتاج راسي. في ناس، في ناس معنا، في ناس معنا. اذا نزلتك بطيئة انا راح افصل. صرت واصل انا. في ناس. وين المانع؟ ناخذ هذولا على الشمال، على شمالك. ماشي. فيش حدا معي. معقول؟ في صوت عندك. اضرب. بوش. فوق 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 فوق. حبيبي انا بلعب براحتي، شو ما انا راحتي اجيب كلاتي وانا مرتاح. كذبة. طيب مش لواعبك قدامك اذا ما بيك ولا رماك. في ناس فوقية. انا رحت للي فوق. اثنين. اللي فوق باك، اللي فوقك بالك. شكيت لك راسه ها؟ جيبه من فوق انت من عندك. هذا الفوقية. جاهز يعني. في ناس بالمطرية عندك او قدامك. فنش اللي على السطح فوق. Watch out! اسمع على يمينك ماشي. اذا فنش اللي على السطح فنش لي اياه. ما فيش فيش على السطح فيش. كيف بتجيك كده؟ ايوه هذا اللي نزل هسه. بس شلون ما فنشتوش هذا؟ ما جاكش الكيل؟ ودينا نشوفهم وين؟ رقم 3 وين؟ كثير يعني. يا زلمة عدد مين يا زلمة؟ مؤسسهم واحد الثاني. هذا كبير. Number 4, take care, enemy behind you. لسه ما كملتهاش ما انت. روح روح بدي اروح لهم، جيب السيارة جيب السيارة. السيارة؟ يا زلمة انا مش عشان بدي اروح، بدي اجيب الكيلات. لا لا يعرف وينك توقف ورا التلي هذا، هين هين. Watch out. وقف وقف. بدي اطلق يا شيخ. لا تبش لا تبش مكمبرين. انا بقول لك بدي اطلق. ايش طلقك؟ كمل الجملة. اقدر 7 عندي. شيخ عندي. ورانا ورانا صهيب صهيب. الله. وين وين؟ بعيد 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 باخر الدنيا، بعيد بعيد بعيد. عند وين ال drop؟ عند ال drop. رقم 3 عندك دم وطلقة. No drop. بعيد بعيد لساني. في واحد ورا طلع كمان. انت بقول لك لا تقدمش زيادة. يا زلمة في ناس بضرب عليك. يا الله اللي تحت عند رقم 3 هذا اللي اسمه تاجر شو ضربته يا عرفت الحرف ال zone ها. يعني هم اثنين، واحد امسك امسك zone رقم 3. لأن هذا معه سلاح جديد، الباقي اللي رقم 3 قرب يموت. يا اخي الهولو خرا، الهولو خرا اللي سمعه اصلا. هذا يا شيخ معقول قتل حاله جوا الزون؟ مستحيل. وقف وقف رقم 3، ارجع ارجع ارجع. رقم سموك يمينك. ايوه ايوه ورا رقم 3، يمين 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 هناك كمان يمين. ما بتعرفش اليمين من الشمال تبعك. واحد هين. Watch out. وفي واحد فوق فوق مكمبر لابس عشب صهيب. ماشي. ايه بعرف. إذا بدي الكلة. شغل سيارة. هيا هيا هذا تحت وانت تدخل فوق. طلع يا شيخ كيف بدي يموت هذا؟ ما هو bot هذا اصلا. ليش؟ bot اصلا هذا bot. اسمع مش عارف الوجع. ها؟ شاف شو عمره ما شاف شيخ. روح شيل لك خلص. شاف شو عمره ما شافه. والله وين وقف سيارته القرف يكرفه تحت البيت. لا تلحس بعضك، لا تخرج، فجرته هو. صف السيارة، ما حط السيارة. هو وين السيارة؟ وينك اصلا؟ وراك وراك السيارة. هو هناك. بس هيا. وين؟ هيا يلا بين حاله منيح. يطلق النار بس ما اشوفه وين. شكله ورا الصخرة. هي هي ورا الحجر. يعني هذا اخذ كلين والله العظيم لله تعالى. هذا اخذ كلين. Victory belongs to us. دم وطلقة والله العظيم، دم وطلقة. bot ترى يعني يتفتشش يعني، هذا اللي معنا bot وذاك bot. القوة القوة. عيني عين يا. قديش عندك؟ 3.8. هو إذا بلعت قد ايه كنت جايبه كم kill؟ مش عارف. كثير. الله رحمك، إذا اللي بينزل KD تحت، إذا بتجيب أقل من 2 kill يوصل واحد. ها؟ معقول؟ ولا أول ال season لا تكون عندي KD. لما تلعب لك 40 game، بعد ال 40 game بصير يثبت. Let's fight together. يا ابراهيم روح بعيد يا اسطى عشان تجيب كلات يا حبيبي. ابراهيم ناوي يجي معنا يا شيخ. في تحت صاروا ها؟ مش عارف لو انت بدك تتعلم النسبة. لك انا ملتي ملتي يا مسلم. الشيخ مسابق فيها كلتي. قبل ما ياخذ السلاح اوكراني. يا شوارب النبوت. كيف bot نازل معنا؟ إيه، اساس انه شيخ في واحد ثاني، اذا bot بتعيفه، اذا لاعب خذه. شفته شفته شفته، ما بعرف، خذه انت بعرفش bot. لاعب هذا اجى عندي صهيب، بعرفش لاعب ولا bot، بسرعة تعال. bot bot. وين ابن المنيوت يا؟ ايوه بس تعرفوا يطلع اللاعب ينوكني. شيخ جاهز، في فوقنا ناس. هاي الدرع ثلاثة، تعال خذه بسرعة. قص جاهز شيخنا، روح روح. معك دم مشي؟ معي دم. هذا لاعب اللي ورانا. لا شيخ شيخ، فرصتنا فرصتنا وال season على ال KD. ده تقييمي انا صار ماسي، بدي اصير ماسي 4 صرت. يابا بينزلوا قدامي يا شيخ. والله في بوتات ورانا. مشاكل. معك scope؟ اي scope؟ اي scope؟ scope واحد معك؟ الشمس اخذت holo. في واحد نزل هنا يا شيخ. اذا مكمل ده انا بتعريس اختك. شيخ نزل له في سموك. سيارة. سيارتنا. ريفوا. لا على الجبل، على الجبل، على الجبل. أحط على الجبل. في اثنين جوا ريفوا. وين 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 هقة؟ ورا البيت هذا. Watch out. خليه، في اثنين جوا هين. Watch out. في اثنين مش واحد. ماشي. يابا يا اخذته يا اخي، فاقد طلقة. اخذت مخوف. Mark the location. يا الله شلون اخذوا ماخذ طلقة يا محمد؟ انت ما ضربتش عليه نهائيا. استهدي بالله يا زلمه، بقي عندي وهرب عليك. ايه والله في واحد اخذ ال kill تبعي العرس. يا الله تجيب سرق كلي. Awesome. في واحد نط، وين راح؟ وين اللي هين بتقول لي في ناس هين؟ هذا اللي نزل هسه، نزل لشدته. خلص منحوس هذا ال game. انا اعرف منحوس، لما تنوق واحد ما تفنش والثاني انسرق مني عرفت انه منحوس والله. Marked a location. روح رقم واحد، بش بش. تخافش يا شيخ، روح. في عندي واحد وهاي. شلته اللي عندي. مين عندك؟ وش هذا عندك يا حبيبي؟ لا تطب ولا تقل، عندي كلين اتخوزك اذا ما جبتش. بس جبتين. شلت اللي عندي. يا زلمة. طلق يخضر، انا ليش جنبي اخذ كل الطلقات الخرا الخضر؟ معبى عندي طلقات اخضر انا. هذا ال game خرب شرف الكلات. يلا تعال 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 نجيب لك الكلين. طيب 3 كيلو بسرعة. روح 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 يمين، روح يمين. يمين؟ طب شو كنت؟ ترميهمش لو في حدا. طب شو اسوي؟ انا بنزل يا زلمة، معيش الا كلين. طيب طيب، يعني اذا عايز يدمجني يعني شو اسوي؟ استنى فيه؟ عيب. هذول. هيو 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 هيو. Watch out! نايم؟ Help! خليه يفنشهم، خليه. مشي مشي مشي. خليه يفنشهم، ماشي؟ عيفوا عيفوا، خليه يفنشهم. لا ترمي عليها. وفنشوا. إيه. صاحبه تفنش، صاحبه احتمال فنشوا. ولك تفنش صاحبنا. خليه يفنش، شو اسوي له؟ في واحد نايم، كان نايم. ضبوط لك. لا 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 لا، في لاعب. لك شو لابس ابيض؟ لا لا، في هي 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 قدامك قدامك. اضرب معك. لا لا، عيفوا. هي هي هي. شيخ ريبتي ريبتي يا اخي. ايش يا اخي ريبني، خليني اشيل وانا. حول ولا قوة الا بالله، يعني لا خليتني اجيب الكل ولا هاي. طيب عليك، هاي شغلة تضلك. يا اخي يا اخي دشروا دشروا. لو ضربت مع I need a weapon. شم خرب. انا ذاك ال game بس نفسي اعرف شو بدك تفتشر انت. يا زلمة نفسي اعرف الترك من ال game الثاني، نفسي تنزل نزله زي الناس. انساك من هذا النازل، نفسي اعرف شو بدك تفتشر بس. ولا لا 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 بدي ارجع لك على النزلات. هاي تبعت خليني اطلع. نصصوه. بعد المجد شكلنا بعد المجد أو الجبل. ها في ناس كثير في كل محل. شيلوا شيلوا شيخ برا نو. وين نوك؟ نوك برا عند رقم 3. شيل اياه. ولا حدا مبين علي غير اللي بضربه من فوق. في ناس بضربوا على الجبل. تعال جاي يا حبيبي، غير هيك ما برايبك. تعال جاي، تعال جاي رقم 3. اطلع من عندك، خليك. واحد نزل. بدوش تريب رقم 3 ليش؟ خليه خليه، بقول له اطلع جاي ما راضي يا اخي، مش في مشكلة معه؟ مو تقص امك من bot يا زلمة. معك دم من شيء؟ عملي دم؟ لا، بدي اشتري درع، درع واحد مدمج، واحد مدمج. الدرع يابا. اي هذا طلع عن دين الأمة. لا تحشرني، طلعلوش. الله يسعد ربه الصندوق، يما يسعد دينه. وينه؟ اعطيني اشوفه. خلص جاهز جاهز، ما ضلش شيء والله، ما ضلش. انا شفته لابس البدلة البيضاء صح؟ بس لابس بدلة بيضاء سمراء. انا عملت قلق والله. اللي ينزل اطحن. انا مشكلتي انا كر اذا ما فنشت. لانه الشيخ ما يفنش لي. ركض. ما بطلع لك انا ما بطلع لك open عشان افنش. لك انا بفنش لك، بطلع لك open وبفنش لك قاعد يا زلمه. ماشي. بفنش لك قاعد. عشان هيك انا ال knock بطلع له. تطلعش كامبرين. ضايلين 4 مش واحد ضايل. انت براحتك روح، بدك اياه اعمل ايش بقول لك. طلقة ما معي ولا طلقة، هي جبت لي 60 طلقة. لك انا معي شح في الطريق. هاي 90 طلقة، يلا هاي كمان شوي. ممتاز. حط لي واحد بيبسي، واحد ينفخ. هيو على الجبلة. شرم واحد. تضرب علي. طب تعال. شرم واحد، احنا اثنين. لا ما ضرب عليك يا زلمة. ايه وين؟ وينها؟ bot ولا لاعب؟ ما بعرف ما بعرف. انتبه. ارجع ارجع لتاع الجبل ياخذنا free kill. تعال طيب تحت الجبل. ماشي ماشي. انت يعني مكمل بدي وجهها. سامع صوت، سامع صوت انا ولا ايش؟ ولا بتهبل؟ بتدخن كيف؟ إيه، نفخت على الايباد. فوق يا شيخ. إيه، انا عارف انه فوق. اطلع ولا نطلع؟ انا بدي اطلع. طب يطلع عليك، يطلع تشوف اسلوبك في اللعب. هاي هاي شافني. عندك صهيب ورا الحجر. يعني والله هاي جواعيب اموت عليهم انا. We're the best. انا شايف لهم هذول. طب وين الكأس تاع؟ صار ببجي قديش اخذت فعاليات كرة القدم هاي. يا صاحبي. وله هذاك ال game 4-3. السوري بيحكي، السوري بدي اياك تطلع له open تريفو. لا انا ما اتعلمش، كنت اكل حمار ما يرد يغلط كل شوي. بقول لك انا فترت معك 15 كيلو انت تحصد في الناس بس 4 كيلو. اغلبهم انسرق وانا انوك، انا انوك ينسرق. لا في كلين، كلين او ثلاثة. يا حبيبي نوك، اقتل اقتل وفنش. ما بلحق، بشيل وبتخبى في البيت، ببصوا عليهم team. معي 5 صناديق كيف بدنا ناخذهم ما بدري. 5 صناديق، طب كيف بدنا نفتحهم؟ صناديق الذهبيات هذول مرات ما بيفتحن. واي واي واي، هذول فيش فيه اشي على الحسم، اكيد انك تفوز. في 3 ساعات اجمل هدف تشوف. انت حدثوني اجمل هدف بعد 3 ساعات الفعالية تشتغل. والله صوت اللم عندك شغال يا شيخ. شو اجمل هدف هاي؟ هاي الفعاليات متحدثون من اجمل هدف، ما بدري وين اجمل هدف يعني. يلا يلا. تنزل واحنا بالمظليه فوق، بشوف المظليات تحتينا. كان نازل تسارين. انا اقل ما فيها انا والمظليات مع بعض ننزل. انا طبعا يا زلمة انا نزلت سريع بس كملت هيك. يعني مثلا ماسك الايفون. هاي تسميع هذول خذوا البيت، هذول خذوا، احنا بناخذ ولا يهمكم. شكله احب اقول لك انت راح تموت. نزل تكبير، يا ريتك ما نزلتنا. يا اخوي يا شيخ. صوت الفزعات شيخ. ارجع ارجع ارجع، ما راح اريفك عندك، ارجع عندي. ايوه من الاخر. بس امك شيخ هذا بس عندك شيله. نعم قص سمك وين كان؟ نعم ولك اخر على قبر احسن عثماني، اشوخ على قبر الاتراك، قبر قبر وهم ميتين، افوت على اللي اثسهم اخر عليه. تعال هان تعال هان ابو النزلات، فتت عنده كان جاي عنده. انا لو والله لو انا مطي، انا جاي كان عنده طلع وين ماسك بيت اللي ماسكه وانت ما حدا يمسه والله. شو من فنش البيت. البيت ما شفت زي هيك شوايب. لا ما فيش عندي ناس. شلون شيء بينزل هيك ما بدري. يلا امسك بيت زي الناس، خايف لا تنزل عندهم. معك معك ولا عن جد شيخ شيخ والله ليش نازل عندهم مكمبر؟ انا مش نازل عندهم، انا نزلت معهم حظا، يا انا يا هم، شلت واحد منهم ما حدا انت ما شلت عنده، انت رحت كمبرت وخليت كل الأمة الله. انا لطشون اليمين ولا داري وين الله رايح فيي. باشا اوزي بدور عليه اقسم بالله كنت بفنشه بس هالكلية يعني. كنت بفنش خواته المنيوشات بس على الفاضي تركيا. طلعت بس دواهم انه كانوا من ال server غير اجماعي لهم دواء. يعملوا server، كيف عملوا المصريين server؟ هسه المصريين في لهم server خاص يفوتوا معانا، بس في لهم server خاص. هاتكين على بعض، كل واحد مكمبر للثاني. في واحد منزل على التيك توك شو بيعملوا في بعض، قسم بالله رمى واحد. لا لا في مجال تموت من المنيوتشي عندي يا شيخ. يلا نطول. طب احكي في ناس عندك. ايوه الوحش قاعد لي فوق. اي واحد بيضرب علي لاعب بتلخبط، لا تعمل اشي. اللي ساعة بدور عليه لاعب هذا، بس لاعب bot. هسه هذا يجيب لي جميع اصحابه وانت قاعد تهد. طب يعني اطلع عشان يشيلني اللي وراه. ايوه طلع. عن قسم اللعبة اللي كل واحد يلعب فيها لحاله يا زلمة. بحكي لك في عندي يا زلمة قسم اللي عندك، ليش رايح عليه انت عنده؟ شيله، يعني جاي عليك شيله. كله شيله جاي علي يا الله. انا حمار اقسم بالله، انا حمار، لازم مشيت اللي فوق. استنى خبر فزعت يجي لي. طلع لي bot كديته اثنين. طيب خليني احكي لك شغله، فاهم يعني؟ تفضل. عمين برمي ما بعرف. يا الله. محمد. ام الكيتي ايش الخرا. هسا واحد مكمبر ماشي، سيبه وتعال، سيبه وتعال، يعني مش عارف كيف بتفكر انت صهيب. انا بفكر، عارف شو بفكر؟ انك انت تلعب معي، مش احنا كلنا نازلين عشوائي، انه احنا لازم نبش على نفس اللاعب يا شيخ، نبش على نفس اللاعب، تشيله انت بشيله انا، مش انت بتبش على ناس وانا اقسم بالله والله شاهد، اسمح لي، الله شاهد ما تنوقت لو انا ارمي في اللي عندك. طب يعني بتعرف انه عندي واحد بعيد عنك، بعيد عنك لو انت معي، اسمح لي شيخ، هسه وانت معي من الاول ماشي، تفضل قول. يلا تفضل لا قول. بس انا قطع. هسا انت رحت طلعت من المدينة اللي احنا فيها، مش اقل ما فيها تحكي يلا تحرك. يعني انت مش شايفني شيخ؟ بشرفك جد بتحكي قاعد انت مش شايفني؟ صهيب لا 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 صهيب، انا ما بقدر اركز على اللاعب وين انت بتمشي، واركز على ال loot، واركز على كل هذا، صعب صح ولا لا؟ انا لا لا صهيب، انا زي الكلب ماشي وراك. لا بعيد عنك، بعيد عنك. انت انت بتحكي لي انت بتحكي لي وراي وراي وراي. لما تمشي وراي شيخ، انا قررت قلت لك مرة ليش بقول لك وراي، انا بالعمل بحكي معك، فهمت علي؟ لا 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 بتعصب عليك كشخص، انا لا بتعصب عليك كشخص ولا شيء، بعرف لعبك يعني، انا كدي وانت لعبك كدك يعني، فهمت علي؟ ما انت هكر ولا انا هكر، بس لما نبقى ماشيين مع بعض يا شيخ، فهمت علي؟ بس اقل ماشي ماشي اقل ما فيها انت لما تمشي تحكي يلا، بس انت يا زلمة ماشي، بس انا معك بقول لك يلا 10 ساعات وانا نادي عليك اقول لك يلا. لا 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 لا، انت بتعرف تحكي يلا وانت لما تصير انت عند ال team حضن، هيك لاحظت عليك، انت بتكون ماشي سايبني، بتصير عند ال team حضن تحكي لي يلا. ولك وعزة الله بدي بش عليهم، وعزة الله بدي بش عليهم، ولك ديتوا اثنين والله بتصير ما يقتلوا، اقسم بالله بتصير ما يقتلوا. رميت على اللي معك يا زلمة. لو صرنا اللي ورا اهون وبعدين يا زلمة، لو ان انا شبشيت على اللي فوق. Good luck, mates. صعب، ما بركز، ما بقدر اركز على اللاعب تبعك. رقم 3 يا حبيبي، انزل عندك، خذ راحتك، انا بدي انزل بعيد يا مان. براحتكم، اللي بيحب ينزل وكل واحد ينزل حاله يا شباب. انا بدور على كلات. روح انزل لحالك فوق، جيب كلات ونحن ننزل، لانه اذا بننزل مع بعض ما تجيب كلات، نسك من بعض، بدك تروح فوق روح واحنا بننزل تحت. Okay. لا اله الا الله، شوف هذا ابن المحترم يا هسه. انا غلطتي هاك، كل مرة نشوفك بعيد بصير بقول لك يلا يلا، المفروض ما استناشك. ما تخافش تخافش. انتبهوا هم مع بعض يعني. نوقت حدا. بشلك. Bot bot. شيخنا نبشبش يعني، ما بزبط نحشر حالنا هيك. Watch out. مقيم وجاهز. خلينا نجيب البركة. نعبر اللي عندك. ها يلا. ختم ولا راح فوق هذا؟ بعرف ما معي درع، هي درع واحد اثنين ثلاثة. خرية لا اله الا الله. هذا اللي ورانا شو وضعه؟ تعالوا نصعد جبل تعال. لا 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 لازم نشيل اللي ورانا يا صهيب. مساك منه تعال. في صوت على الجنب، في صوت على الجنب. شيخ سرقته ها؟